صباحكم بالخير. Azul fellaken, azul fellawen. Bonjour tout le monde. Voilà, aujourd'hui je suis matinal, راني جيت الصباح بكري. Je vais vous montrer وين راني. Je suis dans le 16e arrondissement, à la place de l'Alma. C'est l'un des quartiers les plus beaux de Paris. Et c'est aussi l'un des quartiers les plus riches. تسمى هذا الحي هذا باهي بزاف، البلاصه هذه باهيه وغاليه en même temps. شوف اني جيت باش نهضر على حاجه très très importante aujourd'hui. باغي نهضر على حاجه عندها اهميه كبيره خلاص. مازال ما نبداش بها، خليه حتى يدور. ابقاو معايا، y a beaucoup de choses à voir. Voilà، لهنا هاكم تشوفوا هذه c'est la flamme de la liberté, c'est la réplique exacte هاكم تقراو de la statue de la liberté offerte au peuple français par des donateurs du monde entier en symbole de l'amitié franco-américaine à l'occasion du centenaire de l'International Herald Tribune. Voilà, ce n'est pas le plus important, puisqu'elle dit la flamme de la liberté, elle dit normalement, vous la trouvez, la statue de la liberté à l'entrée de New York. وهذه c'est l'échelle 1,1. Bon, فوق واه جات؟ جات فوق le tunnel de l'Alma. واش صرا لهنا في le tunnel de l'Alma؟ Le tunnel de l'Alma صرات فيه حاجه extraordinaire. C'est la fin تاع la princesse Diana هي ودودي الفايد. لهنا لتحت كاين un pilier دخلت فيه la voiture تاعهم، دارت un accident. Mais انايا الهدف نتاعي اليوم، mon but ce n'est pas cette belle histoire d'amour. Le but تاعي كاينه حاجه تاع الكراهيه راه يدور في الجزائر، كراهيه كبيره خلاص. وشكون اللي يخدم فيها؟ يخدموا فيها اعداء الحب والحياه، اعداء البشريه، اعداء الانسانيه، اعداء الفن. هذو هما اللي يخدموا فيها. Voilà، تبعوني درك نروح للقصه. راني موالف دائما وابدا كي نبدا les documentaires تاعي، quand je commence mes documentaires je vais pas à l'objectif direct, je flâne un peu. شوفوا هذا اللي تشوفوا فيه c'est la Seine. Voilà, c'est la Seine. واللي تشوفوه اللي هي خلاص c'est le centre culturel russe, l'église orthodoxe. ولا هنا bien sûr le symbole de Paris, la tour Eiffel. Et puis il y a la Seine qui court. Voilà, هاي la Seine. ولا هنا le pont de l'Alma، هذا جسر l'Alma. C'est quoi l'Alma؟ وش هي l'Alma بعد؟ Pourquoi ce pont de l'Alma؟ L'Alma, c'est une bataille. C'est une bataille بحذا مدينة سيباستوبول في la Crimée. Voilà, il y a quelqu'un qui m'a un peu gêné. عيطوا لي الناس على بالهم بلي راني ندير في ال direct وعيط لي. Je ne sais pas pourquoi. Alors je l'ai خاوتي، quand je fais un direct ne m'appelez pas. خليوني نكمل. Bon, l'Alma c'est une bataille تاع la guerre de Crimée. La guerre de Crimée a eu lieu entre 1853 et 1856 entre trois empires et un royaume contre la Russie. C'est qui les trois empires؟ L'empire ottoman, الدولة العثمانية. Il y a aussi l'empire britannique, l'empire français, le royaume de Sardaigne contre la Russie. Et pourquoi la guerre de Crimée؟ Ou comme par hasard, le héros de cette guerre, du côté français, اسمه Canrobert, la ville اللي جيت منها. Le maréchal Canrobert. Alors, le pont de l'Alma هذا. Qui est une bataille صرات en 1854. Le pont هذا ماهوش هذا هو الاصلي, c'est pas l'original. الاصلي كان فيه 4 piliers, بناه نابليون 3 في la même époque تبنى le pont تاع كونستانتين تاع باب قنطرة. كي بناه à l'époque, il y avait 4 piliers. في les 4 piliers, qu'est-ce qu'il a fait? Ils ont fait quatre représentations des soldats qui ont participé à la bataille de l'Alma. Et les quatre soldats, c'est quoi? C'est les quatre corps, les quatre corps, les quatre corps. Il y a le corps des grenadiers, les artilleurs, les chasseurs à pied et le zouave. Voilà. أني جيت على جالت كلمة le zouave. تبعوني مليح parce que je voudrais faire un éclaircissement sur l'histoire de l'Algérie, sur l'histoire du zouave. Eh bien, je vais vous en parler. Et pourquoi il ne reste que le zouave? Parce que dans les années 70, le pont construit sous Napoléon III s'est affaissé de 80 cm. طاح قريب يطيح ولا عاودوا داروا un tablier en acier, comme vous le voyez, وخلاو une seule pile. في la pile, les trois autres soldats داوهم ailleurs, خلاو غير le zouave. هاو نعت لكم le zouave, il est là avec sa tenue. La tenue تاعو فيها واش؟ فوق راسو كاينه une chéchia, لابس un burnous, le pantalon عيطولو le سروال. Mais le zouave هذا, c'est un Français. دركا راح نجي نعاود من الاول خلاص قصة الزواف. كاينه واحد الكراهيه تمشي ليامات هذو في الجزائر, mais c'est pas possible. يعيطوا القبايل يعيطوا لهم الزواوا, les zouaves, alors que الناس ما يعرفوش التاريخ. الناس sont ignorants, راهم يهضروا n'importe quoi. انا واش نقول لخوتي انا بعد ما تسمعوليش, moi-même, ne m'écoutez pas, lisez, قراو قراو, c'est fantastique. كي تقراو تفهموا. Quand vous lisez, vous allez comprendre l'histoire. نجيبوا l'histoire تاع les zouaves. واش معناتها les zouaves? Les zouaves, c'est pas زواوا, c'est pas القبايل. Les zouaves, c'est un corps militaire formé de mercenaires. وقتاش خلق؟ يخلق تحت الدولة العثمانية في الجزائر. ما كانش دولة العثمانية في الجزائر, كانت ce qu'on appelle la régence d'Alger. La régence d'Alger, c'est quoi? واش يحكمها؟ حكمها الجيش الانكشاري. شكون هو الجيش الانكشاري؟ الجيش الانكشاري, c'est tous les mercenaires, tous les voyous d'Europe. يجيو من نابل, يجيو من l'Albanie, يجيو. واش يديروا؟ يروحوا راحوا ل Alger, دخلوا avec Barberousse et cetera, استعمروا Alger وقتلوا السلطان في الحمام نتاعو وداو الحكم في Alger. واش داروا؟ رجعوا un repaire de pirates, رجعوا قراصنه خدمتهم الموت و la course dans les mers. Ils écument les mers, خدمتهم البحر. الجيش الانكشاري هذا كيفاه تكون؟ تكون من les plus grands bandits de la planète, de la Méditerranée à l'époque, نقولها la Méditerranée. اي انسان ارتكب جريمه في البلد نتاعو, سواء في فلورنس ولا في Pise ولا في Sardaigne والا في فرنسا ولا في الانجليز, يهرب عند les pirates في la régence d'Alger. ما نقولوش en Algérie, la régence d'Alger. الجيش الانكشاري، الجيش الانكشاري كيحكم جزائر بني مزغنة، كيحكم l'Algérie، جزائر بني مزغنة, l'Algérie d'Imazighen. Quand il a tué le sultan dans son bain et Barberousse s'est marié avec sa femme, واش دار؟ خاطر ماك جزائر بني مزغنة واش كانت؟ C'était une ville kabyle. الجيش الانكشاري والحكم تاع les pirates à Alger, ils n'ont jamais fait confiance aux Kabyles, mais jamais, jamais. باش يكون في علم خاوتي، الجزائر والمكونات السوسيولوجيه تاعها في وقت الدوله العثمانيه، ما نقولش الدوله العثمانيه، في وقت les pirates، كيفاش كانت مخدومه. كاين un pirate يهرب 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 من ايطاليا، يهرب، يحوسوا عليه et cetera. وين يروح؟ يروح la régence d'Alger. هو من اصلا مسيحي، اصلا c'est un latin، يجي من l'Albanie ولا يجي من Chypre ولا يجي من la Grèce ولا يجي من l'Italie ولا يجي من فرنسا. C'est un latin مسيحي. كي يهرب ل Alger، واش يهرب ل Alger؟ يجي معاه اموال، يدير زوج حوايج: يدخل الجامع يشهد ويروح يبني جامع صغير وخلاص، يولي حتى هو رئيس، يولي رئيس، يخرج للبحر et cetera. و il n'a rien à voir ni avec l'islam ni avec l'Algérie ni avec les populations. Il n'a rien, absolument rien à voir. يدير حرم نتاع النساء. Et en général, c'est des esclaves blanches، خاطر ماش كانوا كي يهجموا في البحور ويضربوا البابر تاع الناس اللي يقول لهم هم هذيك الوقت المسيحية وكذا منا، يجيبوا النساء ويجيبوا الخيارات الى اخره. وكي يجيبوا النساء هذوك يوليو يرجعوهم des esclaves et des esclaves sexuels. نعطيكم مثال، مثلا le général بتشين، تعرفوه بكل. نقمة بتشين في الاصل c'est بتشيني. Quand ils sont arrivés de Corse ولا d'Italie، لحقوا la régence d'Alger، بناو جامع، دخلوه الجامع، دار شهاده، الزوج، دار حرم نتاع les femmes ويركب في البابور، كمل يدير la piraterie تاعو. هذا كل تحت واش؟ هذا كل تحت الراية تاع الدولة العثمانيه، alors que الدولة العثمانية elle est censée être musulmane. Mais الدولة العثمانية ما كانش عندها وطأة في الجزائر. الجزائر، la régence d'Alger, c'était qui? C'était les pirates. Alors هما كي دخلوا ل Alger، واش لقاو Alger؟ Alger, c'était une ville kabyle، وبجايه, c'est une ville kabyle. Toutes les villes en Algérie، قسنطينه الى اخره، c'était des villes algériennes. Mais la régence d'Alger حكم فيها الجيش الانكشاري. الجيش الانكشاري واش يدير؟ C'est lui اللي خلق les zouaves. وشكون هما les zouaves؟ C'est كيما نقولوا حنا les mercenaires لهنا في فرنسا. فرنسا كوبات على الدولة العثمانية وكوبات على les Turcs، ما خلقتش les zouaves، خلقت ce qu'on appelle la Légion étrangère. Les zouaves هذو اللي خلقوا تحت الدولة العثمانية قبل ما تدخل عندنا فرنسا، شكون كان فيهم؟ كان فيهم les Algériens مساكن من بسكره، من تلمسان، من قسنطينه، من برج بوعريريج، من سطيف، من باتنا. هذو يدخلوهم باش يديروا بهم الحرب. علاش؟ Les zouaves, ils n'ont rien à voir avec la Kabylie. Pourquoi? Parce que الدولة العثمانية، la régence d'Alger، اكبر الشعب تكرهو، تكره القبايل. علاش؟ خاطر ماكش داتي لهم Alger تاعهم. Ce qui fait, elle ne fait jamais confiance aux Kabyles. Elle ne fait jamais confiance aux Kabyles. ودرك تشوفوا les corps de métier qui existent à Alger في وقت la régence d'Alger، في وقت les pirates، شكون كان فيهم؟ كانوا البساكره وكانوا بني مزاب. بساكره وبني مزاب كل واحد عنده un corps de métier، اخرين des bouchers، اخرين des menuisiers، كاينين اللي يسقيو الماء، كانوا voilà. والجيش الانكشاري, c'est des étrangers. Les pirates, c'est des étrangers, c'est des gens, des étrangers. و les Kabyles هذيك الوقت، les Kabyles وين يخدموا؟ يخدموا في les carrières مساكن، يكسروا الحجر، puisque ما كان عندهم le royaume de Koukou à l'intérieur de la Kabylie، في وسط جرجر et cetera. واحد ما يروح فما، puisque c'est une terre qui n'est pas très riche pour être colonisée et tout. على جات les ports تاع la Kabylie هما بجاية و Alger. داوهم الجيش الانكشاري، داوهم les pirates. Ils n'ont pas besoin de rentrer. واش يديروا les Algérois؟ في خاطر بكري المدن تحت في ال Moyen Âge عندهم الاسوار، عندهم des murailles، عندهم des murs، عندهم بيبان الى اخره. واحد ما عنده ال droit يدخل ولا يخرج من بعد كي يقفلوا البيبان. Alors في Alger كاينه حاجة مهمة جدا، وديروها في ريسانكم وروحوا حوسوا عليها وقراو. ما تمنونيش انا بعد، ما تمنونيش، روحوا قراو الشيء اللي نقول لهم كل، روحوا فيريفيوه. في Alger في الليل ما يخليوش قبايلي يبات فما. Ils ont peur des Kabyles. الدولة العثمانية كانت تخاف من القبائل، les pirates كانوا يخافوا من القبائل، كانوا حتى استعبدوهم، يخدموهم في les carrières. بصح في الليل، quand ils veulent fermer les portes، يخرجوهم على la porte ouest d'Alger، يباتوا مساكن برا، يباتوا في les carrières et cetera. ما يديروش فيهم confiance. Alors les zouaves، الزواوه هذو اللي تهضروا عليهم، اللي كانوا مسلحين مع الدولة العثمانيه، ما كانش فيهم القبائل، خلاص راهو كذب. فرنسا كي لحقت ودخلت في 1830 ودخلت على la régence d'Alger، واش يدير الجيش الانكشاري؟ الجيش الانكشاري دافع على صلاحه، ومن بعد كي شافوا باللي راح يطيحوا، quand ils sont tombés، واش داروا؟ سلموا الجزائر العاصمه، سلموها لفرنسا. Et alors الجيش الانكشاري وين راح يروح؟ وين راح يروح الجيش الانكشاري؟ ما عندهمش بلاد، ils n'ont pas de pays. جاو من طليان، جاو من ويحوسوا عليهم، ils sont recherchés et cetera، et c'est des mercenaires، الناس اللي يركبوا البحر ويركبوا السفينة ويروحوا يجيبوا المال نتاعهم بالذراع، سرارقه نتاع الماء. Alors qu'est-ce qu'ils ont fait؟ هذوك هما اللي حكمتهم فرنسا ودارت بيهم des bataillons، عيطوا لهم les zouaves. هذوك هما اللي دارت les bataillons يسموهم les zouaves، دارتهم الجيش الانكشاري. الجيش الانكشاري هذا من واش يتكون؟ يتكون من les étrangers à l'Algérie. داروا جيش انكشاري. Bon، كي داروا جيش انكشاري هذا دخلوه، سموه les zouaves، le corps تاع les zouaves، من 1830 حتى 1842، 12 سنه، وهو mixte، متكون من الجيش الانكشاري ومتكون من l'élément français، متكون من l'élément français. في 1842، يسمى 5 سنين من بعد احتلال قسنطينة في 1907، في 1837، ولات الدولة الفرنسية المستعمرة elle a décidé بلي les zouaves يكونوا غير des Européens، غير des Européens، y a pas de mixité. ما كان لا انكشاري ولا مسلم ولا قبايلي ولا مزابي. وقعد le corps هكاك européen من 1842 حتى 1942، durant la deuxième guerre mondiale. قرن وهو فيه غير l'élément européen. من 42 حتى 45 زادوا نحاو la mixité، رجعوه les zouaves، رجعوا des Européens. L'armée zouave بقات une armée européenne jusqu'à 1962. اللي يجي يقول لكم الزواوه هما القبائل راهم يكذبوا. الناس ما يعرفوش التاريخ وراهم يدزوا فرات وراهم يمشيو في الدعاية وراهم يمشيو في الحقد، وباش les Algériens كي شافوهم في حراك جميل et cetera داروا. فرنسا elle est très intelligente. ال colonialisme كي جا الجزائر واش دار؟ او il a exactement copié le schéma نتاع les pirates، il a exactement copié. شوف، لقى القياد عند الدولة العثمانية خلاه، لقى البشاغه خلاه، لقى الخزناجي خلاه، لقى les zouaves. Les zouaves ما خلقتهمش فرنسا. والناس يقول كل قبائل وراحوا مع فرنسا باش يحتلوا الجزائر. وثورة المقراني شكون دارها؟ والثورات العظيمة اللي تندارت، وفاطمة نسومر شكون دارها؟ ولا ولاية trois شكون دارها؟ الناس خافوا ربي، الناس ما ديروش دعايات. راكم قاعدين شوفوا انتوما و l'armée تاعكم درك والسيد اللي راكم قاعدين تساندوا فيه، انتوما هما الزواوع، انتوما هما الجيش الانكشاري، انتوما هما مصاصين الدم. الجيش الانكشاري كان يتعدى على les bateaux في البحر ويجيب النساء ويدير العبيد. على كل حال، الناس اللي هما قارين على بالهم باللي سيرفونتيس اللي كتب دون كيشوت، il était un esclave à Alger، il était prisonnier في Alger. واش هو الناس الجاهلين اللي ما يعرفوش يطلقوا الدعايه؟ والدعايه عند من تمشي؟ La rumeur تمشي عند الناس اللي ما عندهمش مساكن دراية بالتاريخ، الناس اللي ما يقراوش، الناس اللي ما يفهموش. C'est normal تغيظوا بلادو. احنا الجزائريين عمري ما كنا في الحريه، وعمري ما كنا متوحدين، وعمري ما عشنا في وطن حر. عمري ولينا خافوا اي واحد يقول لنا هاوديتك ال danger نوليو نخافوا منه، خاطر ما عندناش بزاف ملي خرجنا الحرية ونطالبوا في الحريه. مالا واش نقول لخوتي؟ شوفوا، توصلوا حتى في الثقافة تاع Alger. على بالكم تعرفوا كل قروابي يغني قرصاني غنام، mon pirate le butin. Mais c'est pas possible كيفاش القرصان نغنيو بالقرصان des bandits وغنام الغنيمه le butin. وعيب، normalement هذه في استقلال ما نقراوهاش خلاص وما نسمعوهاش. واش هو حنا في استقلال حكمونا الجماعة اللي فزدوا l'école، ما قراونا والو. العباد نتاعنا ما يعرفوش واش هو الزواف. كاش اللي قرا الزواف في l'école؟ كاش اللي قرا les pirates في l'école؟ كاش اللي قرا الجيش الانكشاري في l'école؟ كاش اللي يعرف les dates؟ وزيد بزيادة يقول لك الدولة العثمانية والناس اللي يحبوا يقربونا لتركيا. شوفوا déjà خلاو باعوا البلاد نتاعنا، باعوها لفرنسا. والداي حسين خلاوه راح بالبابور به بعائلته ودا الصوارد وكذا ومنا دخل تركيا، وبقات فرنسا دير التحالفات مع الامبراطورية العثمانيه. Déjà هاني le pont de l'Alma اللي تشوفوه هذا، l'Alma هذه ça fait partie de c'est une bataille تاع la guerre de Crimée. Déjà la guerre de Crimée في 1853، في 1853. واش معناتها؟ معناتها 23 سنة بعد احتلال الجزائر من الطرف الفرنسي. راحت الدولة العثمانية دارت تحالف مع فرنسا ومع الانجليز ومع ال royaume de Sardaigne en Italie باش تبقى الهيمنة نتاعها في la Moldavie وفي la Roumanie et cetera، وباش ما تخليش روسيا تدخل البلدان الشرقيه. باش تشوفوا كيفاش فرنسا راهي هي كانت تعاون الدولة العثمانيه، او شغل الدولة العثمانية ما دافعت لا على الجزائر لا والو، دافعوا على انفسهم هاد les pirates هادو. Alors نقول خوتي، هاو les zouaves راكم تشوفوا فيه، هاو اللباس تاعو. القصة تاع les zouaves c'est comme ça. Les zouaves ماهم لا قبايل لا شاويه لا توارق لا هذو يجيبوا لنا الدعاية تاع الزواف وفلانه وزواف وفلانه موش زواف، وها راح يقسموا البلاد وهاي الوحدة وكذا ومنا. شكون هذو؟ هذو الناس اللي ما حبوش يطلقوا la mafia، اي la mafia اللي ما حبتش تروح تولي تقسم في البلاد وتخلق الزواف وتخلق وتعيش بالدعايه، خاطر ماكش الدعاية او ما عندهمش les preuves. La rumeur elle tue. التاريخ واش يقول؟ يقول التاريخ، يقول التاريخ يستمد القوة تاعو من la preuve، من البرهان. والدعايه ما عندهاش قوة خاطرش ما عندهاش البرهان. الدعاية راهي حقد. Voilà، نقول لكم يكثر خيركم ويرحم والديكم كي تبعتوني. اليوم il fait beau à Paris، j'ai profité de l'occasion. هذه هاكم تشوفوا la Seine، elle est magnifique. اني قلقت شوية وسمحوا لي على خاطر ماكش يعني العدو نتاعنا ويقول كذو مش هم الناس وشلاغ من فرنسا ويهضروا من فرنسا. اني هنا في فرنسا، شوفوا الدنيا كيفاش باهيه ومليحه في باري، من اجمل الدول العالميه، بصح راني مازال نخمم على الدوار تاعي، مازال نخمم على بلادي، نخمم على والناس يقولوا لكم ويزيدوا يدخلوا الزواوه. انني مانيش زواوه، انني شاوي حر. واش هو شاوي حر؟ واش في الدم نتاعي ولا في ثقافتي؟ فقير وناس ملاح ونقول الحق وعايش واقف، وكي نحب نحب صح وكي نكره نكره صح صح، ما نكرهش. يسمى j'ai pas de haine، j'ai du mépris. J'ai pas de haine parce que la haine, elle détruit celui qui la porte. J'ai du mépris pour les menteurs. Nous avons tous le droit de nous tromper, mais personne n'a le droit de mentir. عندنا الحق بكل باش نغلطوا، بصح واحد ما عنده الحق باش يكذب. هيا يرحم والديكم ويكثر خيركم et bonne journée. وروحوا قولوا لهم les zouaves ont été créés avant la venue de la France par les pirates sous la bannière turque. وفرنسا دارت les zouaves منين؟ هزتهم من الجيش الانكشاري، خاطرش ما عندهمش بلاد وين راح يروحوا، دخلتهم دارتهم des zouaves حتى 1842 ومن بعد خلاص. باش يقول لك les zouaves فيهم القبائل ولا فيهم بساكره ولا ما كانش، او كذب. هيا صحيتو، يكثر خيركم ويرحم والديكم، في الامان et bonne journée.